Thank you, brother. Welcome. زميلي علي هنا شوية. طبعا تحت هذا النصب المتحف اللي موجود جوا، هذا موجود في بغداد تحديدا بالرصافه. عندنا هنا البلويه، وهي عبارة عن اطول مأذنه في العالم لمدة 400 سنه، عمرها اكثر من 1200 سنه، موجودة في غرب سامراء. هاي طبعا مكونة من 399 درجه، يبلغ ارتفاع 60 متر. يتم الاداء فيها عن طريق الطابق الرابع بدون استخدام الميكروفونات او بدون استخدام السبيكرات. يتم الاداء فيها عن طريق الصدى من خلال الطابق الرابع، يوصل الصوت طبعا مكان المنطقة عن طريق الصدى. تم تثبيتها عن طريق الروابط الخشبية المدفونه تحت الارض من خلال الطريق. تفضل. مساحتها من 35 الى 40 متر، موجودة في جنوب العراق، تمتاز بكثرة الاسماك الصغيرة التي تستخدمها الناس لربط الرزق من خلال اصطيادها وبيعها بالاسواق. طبعا هذه يستخدمون شغله اسمها شبكة السد، نفس ما هو موضوع موضح قدامكم الجدار الخارجي الجناح، وهي عبارة عن شد الشبكة، اول ما تنفتح وتنزل. طبعا هذه موجودة الى يومنا هذا في جنوب العراق. تفضل. الشمال من الجهة اللي انتم دخلتوا بيها، بدأنا بالنقل الموجود بين النقل السماوه، عندنا معرض عمرها اكثر من 100 سنه، يمكن كان العراق. تفضل نشوف مشاهدنا. Hello. Thank you. This is gonna be on YouTube. Yeah. You're from Philippines? Philippines. Okay, I will surprise you. Tell me. Wow. والعالم كلها كنتمي Nice. Nais ko'y maging malaya, di man sila maya para sayawan. Si, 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 lawit, kailan ka man. Yes. Thank you. Thank you, thank you. شو تحبون اغنية؟ قديم، عراقي قديم، مثلا فاضل عواد وفؤاد سالم وهيك. Swerte mga kabarbers, kinantahan tayo. مو بدينا نودع عيون الحبايب، مو بدينا ونعيش بلحظة عمر وتمر علينا. مو بدينا نودع عيون الحبايب، مو بدينا ونعيش بلحظة عمر وتمر علينا. يلي طالت مشتاق على عيونكم، ويلي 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 شوقي يذوب بين رموشكم، ويلي ويلي ليلكم قمر وهوى سهرنا. مو بدينا نودع عيون الحبايب، مو بدينا. غني لك شيء. Thank you. اوضح. Thank you. Oh, thank you, sir. Thank you very much. Ayos, kinantahan tayo ng anak, mga kabarbers. هذا الحلم كاتمني يا عمه، فدوى شكد احبه.